عائلات بأكملها. في عائلة من آل حاج بكري أكثر من 50 شخص ما بين امبارح واليوم تأكدوا إنه هن ميتين تحت الأنقاض وشالوا جثتهم. قد ما حكينا أكيد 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 الوضع أكثر من كارثي، أكثر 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 من كارثي. الصحفية السورية ياسمين بهجي كانت معنا من غازي عنتاب، شكرا لك.